بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. ما شاء الله ما شاء الله. قاری سے پاکستان ہے لہجہ مصری تو گورے. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. بارك الله في عمرك. ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت الله الله. ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. ما شاء الله. إن الله بكل شيء عليم. ما شاء الله. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. ما شاء الله ما شاء الله قاری سے ما شاء الله. بارك الله الله. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. زادك الله حسنا.
صوتك يا شيخ. ما شاء الله. ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت وأجملت. ولا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. ما شاء الله. ما شاء الله. ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. ما شاء الله. إن الله بكل شيء عليم. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. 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 زور سيدي. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. ما شاء الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. ما شاء الله. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. ما شاء الله. الله أكبر. بارك الله فيك. رفع سمكها فسواها. رفع سمكها فسواها.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك ما شاء الله بارك الله في عمك وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها ما شاء الله ما شاء الله أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله الله اكبر الله زد احسنت متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى ما شاء الله الله أكبر يوم يتذكر الإنسان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا الله يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى ما شاء الله اللهم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وأما من خاف مقام ربه وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى بارك الله فيك بدعو اللي وأما من خاف مقام
فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ما شاء الله ما شاء الله. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. ما شاء الله. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. ما شاء الله. الله أكبر فيك. بارك الله فيك. جزاكم الله أحسن الجزاء. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. ما شاء الله. إنما أنت منذر من يخشاها. ما شاء الله. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر. ما شاء الله. إنما أنت منذر من يخشاها. ما شاء الله. بارك الله فيك. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. سبحان الله.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بارك الله فيك. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد. فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر.
وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. قاری صاحب انتہائی پندور آواز زبردست تلاوت منگو تاسوری دو مخکر دینا چیزا دخبل بل ملما قاری جمیل اللہ خان اغیتا دعوت ورکم چونکہ دا دون خطون ما سر راغلی دی او دیکی داری کری دی چی قاری صاحب تا درخواست دی چی داربے و نظم ہوئی جی حضرون ہوگی داربے دا نظم نپارا درخواست مون داغیر پس میں انشاءاللہ جناب قاری جمیل اللہ سے ایوب تلاوت کی مولی سے حرم دا امامان حرم دی امامان فاتحہ صرف فاتحہ ماہر ماہر مشاہری سدیس احمد رکھت شيخ الماهر المعجلي كم يوم؟ شيخ ماهر المعجلي دار حرمي مان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أحمد العجمي أحمد العجمي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله شيخ أيوب رحمه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله وزارة بين هذا موين بس نا نور نا وزارة بين هذا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. آمين. صدق الله العظيم. نظم نولا أناشيد فرمايشتك خا نظم برستو ویزا قاری سے بتلاوت دینا بعد ز قاری جن الله سے درخواست کم چغیرا شي خمسه سمو خمسه اور موږ تاسو